المرشحة لهما. إن الفائز بجائزة خدمة الإسلام علم من أعلام المسلمين المعاصرين، ومجاهد من كبار المجاهدين، قضى حياته منذ شبابه من أجل ترسيخ الروح الإسلامية وإذكاء الشعور الإسلامي والحفاظ على تعاليم الإسلام وتطبيق شريعته. لقد ولد سماحة العلامة الشيخ بالأعلى المودودي في 25 من سبتمبر سنة 93 وألف في مدينة حيدر أباد الدكن في الهند، وكان والده السيد أحمد حسن مودود يعمل محاميا. وفي ظل الاحتلال الإنجليزي لم يشأ والده أن يدخله المدارس لبغضه لأسلوب الحياة الغربية، فتولى بنفسه تعليم ولده، وهيأ له المعلمين يدرسونه أشتات العلوم وأنواع اللغات كالعربية والفارسية والأردية والإنجليزية. وفي سنة 20 و900 وألف التحق المودودي بالصحافة، وسنه آنذاك لم تتجاوز 17، وتقلب محررا في عدة صحف أسبوعية ويومية، من أهمها جريدة دلهي اليومية التي كانت تعارض الاستعمار البريطاني والتسلط الهندوكي وتعبر عن النظرة الإسلامية. وفي عام 32 و900 وألف بدأ إصدار مجلة ترجمان القرآن، وكانت وسيلة جيدة لتوجيه مسلمي القارة الهندية وتوحيدهم. والتقى المودودي بعد ذلك بالشاعر الإسلامي الكبير محمد إقبال، ودعاه إقبال إلى القدوم إلى البنجاب لتنطلق منها رسالته في الحياة، فاتجه المودودي إلى هناك وأنشأ مركزا للمعرفة الإسلامية. كان المودودي دائم الكتابة والتعريف بنظام الإسلام بحماس كبير، ولقد حاول أن يجعل من أي تجمع حركة تحمل رسالة الإسلام وتبلغ دعوة الله. ولما لم يلقى استجابة كافية طالب على صفحات مجلته بالتفكير في حقيقة الدعوة الإسلامية، وطالب باستنفاذ الجهد من أجل التفكير في تنفيذ نظام الحياة الإسلامي، ليس فقط في الحياة الخاصة، وإنما في المجال السياسي والاقتصادي والاجتماعي والحضاري أيضا.